السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. يلا بينا نبدأ فيديو النهارده. بس أول حاجة كل سنة وأنتم طيبين بمناسبة رمضان، ويلا بينا نبدأ فيديو النهارده زي ما قلنا. النهارده هنتكلم عن أقوى تليفونين في العالم اللي هم السامسونج جالاكسي اس 25 الترا اللي نزل جديد، واللي هسيب لك المراجعة التفصيلية هنا في الآيل تقدر تشوفها، تقدر ترجع للفيديو مرة تانية وتشوف المراجعة التفصيلية بتاعته. يلا بينا نرجع لموضوعنا مرة تانية. زي ما قلنا هنتكلم على الاس 25 الترا، وهنتكلم على ايفون 16 برو ماكس، لان في ناس كتير بتتكلم في الموضوع ده ومش عارفه تختار انهي تليفون فيهم. يلا بينا نشوف هنختار انهي تليفون مع بعضينا. يلا بينا نبدا المقارنه. اول حاجه هنبدا بيها المقارنه بتاعت النهارده هي حجم الشاشه، وهنتكلم عليها بشكل عموم الشاشه والدقه ومواد التصنيع بتيجي من ايه. يلا بينا نبدا الفيديو النهارده هنتكلم عن الشاشة في كلا الهاتفين. التليفونين بيجوا بشاشة بمساحة 6.9 انش، ومن نوع دايناميك اموليد 2 اكس في سامسونج اس 25 الترا، ومن نوع سوبر اموليد في الايفون 16 برو ماكس. كلا الشاشتين من نفس الشركة، فهيدوك اداء جبار في مشاهدة الافلام والمحتوى لو انت جايبهم عشان تتفرج عليهم. وده حجم شاشة كبير ممكن يساعدك انك لو بتقعد على التليفون كتير هيساعدك انك تشاهد محتوى بشكل افضل من الهواتف الصغيره اللي هي الميني والعاديه والبلس في شركه ايفون، او الشاشات العاديه في التليفونات العاديه في شركه سامسونج زي الاس 25 العادي او البلس. التنين دول من الالترا والبرو ماكس بيجي بشاشات اكبر مع اداء كاميرات اقوى وبطاريه اكبر، فهيقعد معاك وقت اطول، وده اللي هنتكلم عليه في الجزئيه قدام شويه باذن الله. نرجع لموضوعنا تاني اللي هي الشاشة زي ما قلنا دايناميك أموليد في سامسونج، وسوبر أموليد في آيفون 16 برو ماكس. وتاني حاجة في الشاشة هي الدقة أو معدل التحديث، بيجي 120 هرتز في هاتف سامسونج اس 25 الترا، وهذه أول نقطة لصالح اس 25 الترا، وهي نفس النقطة للآيفون 16 برو ماكس، بيجي 120 هرتز برضو. ونيجي للجزئية التانية في الشاشة ألا وهي معدل التحديث اللي قلنا عليه. ونخش على الجزئية الثانية هي المعالج بيجي في الايفون 16 برو ماكس الاي 18 برو من تصنيع شركة ابل، وده هيديك اداء جبار جدا. وزي ما قلنا في مراجعة تفصيلية، او ممكن لسه ما عملتش عنه مراجعة تفصيلية. لو عايزين مراجعة تفصيلية الايفون 16 برو ماكس ممكن تنزل تكتبوا في التعليقات تحت، واكتر تعليق هيجيب لايكات هنعمل عليه مراجعة. ونيجي للجزئية بتاعتنا تاني. الاس 25 الترا من سامسونج بيجي بمعالج السناب دراجون 8 اليت، وده معالج سفاح جدا بالنسبة للمعالج الاي 18 برو، واقوى منه بمحباية بسيطة حلوة جدا تفرق عنه في الاداء. ولكن في اداء الالعاب هما التنين يعتبر واحد، زي ما هنشوف شوية قدام وحدة المعالجة المركزية ووحدة معالجة الالعاب. لان انت عندك السناب دراجون 8 اليت بيجي معالج رسومي ادرينو 830، وده اللي هيساعدك انك تاخد 120 فريم في لعبه زي ببجي. ونيجي للجزئيه الثالثه في الهاتفين الا وهي الكاميرات، وكله مستني التليفونات دي عشان يشوف دقه التصوير فيها. هل هينفع معاه في التنين؟ ممكن يجيب الايفون 16 برو ماكس او الاس 25 الترا. وفي الفيديو ده باذن الله هتطلع مني فاهم انت عايز انهي تليفون فيهم، لان هعرض لك شويه صور للاس 25 الترا وشويه صور للايفون 16 برو ماكس متصورين بالتليفونات من غير اي تعديل، صور طالعه من الكاميرا على طول اللي خططها لكم على المونتاج على طول. ويلا بينا نتكلم في ارقام الكاميرات. عندك الايفون 16 برو ماكس بيجي بكاميرا رئيسيه بدقه 48 ميجا بكسل، وكاميرا الترا وايد بدقه 48 ميجا بكسل برضو، للطفره حصلت السنه دي انه بيجي بدقه 48 ميجا بكسل في الالترا وايد. وعندك كاميرا ثالثه سيلفي او سوري بورتريه في الايفون 12 ميجا بكسل. ده على عكس السامسونج اللي بيجي بخمس كاميرات. عندك كاميرا اساسيه بدقه 200 ميجا بكسل، وعندك كاميرا الترا وايد بدقه 50 ميجا بكسل، وعندك كاميرا تيليفوتو 5 اكس اوبتيكال زوم 10 ميجا بكسل، وعندك كاميرا ثالثه تيليفوتو 3 اكس اوبتيكال زوم 50 ميجا بكسل، وعندك كاميرا 5 ماكرو 10 ميجا بكسل، وعندك كاميرا سيلفي 12 ميجا بكسل. هم خمس كاميرات في الاس 25 الترا، وثلاث كاميرات في الايفون 16 برو ماكس. وده ما يدلش ان الاس 25 الترا افضل عشان عدد كاميرات اكتر او ارقام اكبر،
لانك هتشوف معايا رغم ان دقه الايفون 16 برو ماكس 48 ميجا بكسل، لكن ابل مستخدمه دقه البكسل بانل اللي هي دمج البكسلات مع بعضيها. وده اللي عشان انت تستغرب ازاي شركه ابل عدد البكسلات قليل وانت بتاخد منها صور بالروعه دي. لان انا هعرض لك صور زي ما قلت لك هتشوف فيها تفاصيل جبار من ايفون 16 برو ماكس. ولكن على عكس اللي احنا متوقعينه، والزوم زي ما هو في الايفون 16 برو ماكس فضل 25 من تقريب البصري. ولكن على عكس الايفون عندك الاس 25 الترا من سامسونج بيديك اداء جبار في الزوم. مستحيل تنافس شركه ابل في الحاجات دي. ابل ما تنافسش شركه سامسونج في الزوم، هي تنافس في جزئيه ال 20 اكس وال 25 اكس، ممكن ما تنافسش اصلا. لكن انت عندك الاس 25 الترا بيوصل ل 100 زوم. انت متخيل شركه ابل قاعده فين وسامسونج فين؟ 25 من 100 زوم فرق كبير. بس شركة ابل ممكن تطور الزوم في الايفون 17 برو. لو عايزين تسريبات برضو عنه ممكن تقولوا في التعليقات، لو جاب عدد لايكات كتير ممكن نعمل فيديو تفصيل عنه. يلا بينا نرجع لجزئية المقارنة بتاعتنا تاني. خلينا في جزئية الكاميرات زي ما هي. عندك كاميرا تيليفوتو دي اللي اتكلمنا عليها، بتيجي بدقة 12 ميجا بكسل في الايفون، وبتيجي بدقة 50 ميجا بكسل في السامسونج و10 ميجا بكسل في السامسونج. لان انت عندك في السامسونج كاميرتين تيليفوتو مش كاميرا واحدة. عندك كاميرا تديك 3 اكس اوبتيكال زوم، وعندك كاميرا تديك 5 اكس اوبتيكال زوم او 10 اكس سوري اوبتيكال زوم كانت في الاس 24. وده اللي هنستغرب من شركه ابل، ممكن تحط لنا عدسه تيليفوتو وتديك 10 اكس اوبتيكال زوم، بس ده شيء غير مؤكد على الايفون 17 برو ماكس. زي ما قلت لكم لو عايزين فيديو تفصيلي عنه ممكن تكتبوا لي تحت في التعليقات. نرجع تاني لجزئيه الكاميرات واداء التليفوتو. انا ممكن لو لقيت صور تليفوتو اسيبها لكم هنا وهنا في الفيديو، لو لقيت صور تليفوتو للتليفونين. لكن حاليا انا معايا صور للطبيعه وصور للتصوير الليلي، هسيبها لكم تصوير عربيات للتليفونين، للاس 25 الترا والاس والسوري للايفون 16 برو ماكس. لو عايز تتفرج على الصور بتاعتهم محتار تجيب انهي واحد فيهم. وندخل في الجزئيه الثانيه في الكاميرات وهي تصوير الفيديو. واللي حصل في طفره برضه في الايفون 16 برو ماكس انه بيجي يدعم ال 120 هرتز 4K في الفيديو، وده شيء ممتاز جدا. 120 فريم في الفيديو وده شيء ممتاز، بيديك سلو موشن رهيب. وده كان لسه ما نزلش الاس 25 الترا لما نزل ساعتها الايفون 16 برو ماكس، نزل في شهر 9. كان الاس 25 الترا لسه ما نزل، فكان طفره. ولكن جاء الاس 25 الترا برضه وجاب نفس الميزه، ولكنه بيجي ميزه اقوى برضه. يعني مش مكفي الاس 25 الترا انه بيجي بيدعم ال 120 فريم في ال 4K، لا بل وان الاس 25 الترا بيجي بيدعم ال 8K 30 فريم في الثانيه. وشركه ابل تو فرحانه بال 4K 120 فريم في الثانيه، وده شيء عقيم عند شركه ابل. مستحيل تقدر تطور، يعني انت عندك امكانيات ليه مش عايز تطوري؟ لا هي عايز تقول لك ان انت فقير لازم تاخد الحاجات دي. وده اللي عملته في ال 16 اي. يعني ده فك من الفيديو بتاعنا دلوقتي ونخش في ال 16 اي اللي احنا اتكلمنا عنه في فيديو سابق، ممكن اسيب لك المراجعه هنا في الايفون اللي اتكلمت عنه. شركه ابل قالت هتنزله باسم اس اي 4، ولكن هي نزلته باسم ال 16 اي. ده نزلته بسعر، انت عشان تجيبه في الوطن العربي هنا بتجيبه $712. نحن كنا متوقعين سعر خالص غير كده، نحن كنا متوقعين في سعر $500 في حدود ال 25,000 جنيه مصري، لكن هي تنزله لك في حدود 39,000 جنيه مصري، وتسموه لك هاتف اقتصادي وتشيل لك منه ماكس سيف عشان تقول لك انت فقير لازم عشان تاخد الماكس سيف والاكسسوارات بتاعته تطلع للفئات العليا. هذه عيوب شركه ابل اللي احنا بنتكلم عليها. نرجع للجزئيه بتاعتنا ثاني وهي تصوير الفيديو في الهاتفين. هاتفين بيدعموا 120 فريم في 4K و8K في الاس 25 الترا فقط. ولكن ده مش ما يعكس لكاش ان الاس 25 الترا افضل بمراحل من الايفون 16 برو ماكس، لكن بالعكس هم التليفونين قريبين من بعض جدا في تصوير الفيديو. لان ال 25 الترا السنه دي بيجي بيدعم تصوير الفيديو بدون الوان اللي هو برو لوك فيديو بدون الوان زي ال 16 برو ماكس، تقدر تلون الفيديو. ولكن في السامسونج في الذكاء الاصطناعي زي اللي هنتكلم عليه، ان سامسونج احرجت ابل في الذكاء الاصطناعي، وده شيء غير متوقع من شركه ابل انها تجيب لك ابل انتليجنس ضد سامسونج انتليجنس. مستحيل. ده لو في صوره، لو لقيت صوره هعرضها لك او فيديو جزء من فيديو ان الاس 25 الترا احرج ال 16 برو ماكس جدا في جزئيه الذكاء الاصطناعي، وده شيء غير متوقع من شركه ابل على تليفون بالسعر ده. لانه زي ما تعرف في اخر الفيديو التليفونات بيجي بسعر واحد او سعر قريب من بعض،
فما ينفعش تليفون يحرق التاني في الجزئيه، لازم يكون التليفونين متساويين في الاداء. وده على عكس الاداء المعالجات اللي احنا شفناه وارقام البنش ماركس على جوجل. لو دخلت تبحث على ارقام معالج ال 8 اليت ضد معالج ارقام ال 18 برو، هتلاقي ال 8 اليت بيتفوق بحبه حلوين عن السامسونج، عن ال 18 برو من شركه ابل. ونيجي للجزئيه الاهم في الفيديو، انت تشتري مثلا ايه في التليفونين. وده لسه هنكمل معانا باقي الفيديو، بس دقيقه واحده عشان الاذان بيدن، ويلا بينا نسمع الاذان ونرجع تاني. ورجعت لكم مرة ثانية بعد ما خلص الأذان، ويلا بينا نكمل باقي حلقة النهاردة. والجزئية اللي بعد كده اللي هنتكلم فيها النهاردة هي الرام ومساحة التخزين. عندك الايفون 16 برو ماكس بيجي أقصى حاجة جديد في الرام هي 8 جيجا بايت رام، وده شيء مش معقول على شركة أبل إنها تجيب هاتف بالسعر ده بالرامات الثمانية دي. لكن هي رامات أداء جبار لأنها رامات ملحمة في البوردة، رغم إنها أداء جبار. لكن انت عندك اقل حاجه في الاس 25 الترا بيجي ب 12 جيجا بايت رام، وفي النسخه الواحد تيرا معاك 16 جيجا رام. ده فشيء خرافي يعني على شركه سامسونج بالنسبه لشركه ابل، رغم انهم بيجوا بنفس السعر زي ما قلنا في اول الفيديو. ونيجي على الجزئيه اللي بعد كده، وهي جزئيه الفريم بيجي منين. في التليفونين الفريم بيجي من التيتانيوم، بس على ما اعتقد تقريبا الاس 25 الترا رجع للالومنيوم تاني، دقيقه هنتاكد. لا، الاس 25 الترا رجع زي ما هو الفريم التيتانيوم. يبقى عندك الاس 25 الترا و16 برو ماكس التليفونين بيجوا بفريم من التيتانيوم. ونيجي للجزئيه اللي بعد كده اللي هي جزئيه الشحن. بعد فرض الاتحاد الاوروبي من اول سلسله ال 15 وفما فوق على شركه ابل، بيجي الشاحن تايب سي بدل لايتنينج. وكذلك سامسونج الشاحن المتعارف عليه في الفئات دي هو التايب سي. وعندك تاني حاجة في جزئية الشاحن وقدرة الشحن السلكي واللاسلكي والشحن اللاسلكي العكسي، هنتكلم عليهم بالتفصيل دلوقتي. عندك الشحن السلكي في سامسونج 45 واط على عكس الايفون 16 برو ماكس بيجي ب 40 واط بس شحن لاسلكي. ونيجي للجزئية التانية في الشاحن، وهي جزئية الشحن اللاسلكي. عندك شحن لاسلكي في الايفون 25 واط زيه في السامسونج اس 25 الترا 25 واط، ولكن في حاجة في السامسونج عندك شحن لاسلكي عكسي تقريبا مش موجود في 16 برو ماكس. انا مش متأكد من المعلومة دي كويس، لو اتأكدت منها هسيبها لكم في تعليق مثبت في اول الفيديو. ونيجي للجزئية الثالثة لدعم الماكسيف. في ناس كتير قالت ان الاس 25 الترا ممكن يدعم الماكسيف وملحقات الماكسيف، ولكن ده للاسف ما حصلش من شركة سامسونج. اللي بيدعم الماكسيف فقط اللي هو الايفون 16 برو ماكس. وهنا انا عايز اصلح جزئيه مهمه جدا. في ناس مفتكره الماكسيف هو نفسي الشحن اللاسلكي، لا هو مش نفسي. الماكسيف ده الملحقات اللي بتمسك في التليفون، المغناطيس نفسي اللي بيكون في ظهر التليفون من ورا، بيكون في دايره دي مخصصه للشحن اللاسلكي، وبيكون فيها مغناطيس في الايفون 16 برو ماكس، بس مش موجوده في الاس 25 الترا. في الاس 25 الترا في شحن لاسلكي، لكن في ناس تعتقد ان لو ما فيهوش الماكسيف ممكن يكون ما فيهوش شحن لاسلكي، وده اعتقاد خاطئ للاسف بالنسبه لبعض الناس يعني. ونيجي للجزئيه اللي بعد كده، وهي نظام التشغيل اللي بيجي بيه كل تليفون فيهم. عندك الاس 25 الترا بيجي بنظام اندرويد 15 من العلبه، وعندك الايفون 16 برو ماكس بيجي بواجهه اي او اس 18، ودي احدث واجهتين من كل شركات حتى الان بيجوا من العلبه بيهم. ولكن انت عندك كل التليفونين برضو هيجوا بدعم سنين تحديثات اندرويد ومن ابل. عندك ابل هتدعم اي او اس، وعندك اندرويد هيدعم سامسونج، كل هاتفين 7 او 8 سنين على الاقل. وده شيء ممتاز جدا اللي حابب يحول من 12 في شركه ابل اللي يروح ل 16، واللي حابب يحول من الاس 21 او النوت 20 الترا وحابب يروح للاس 25 الترا. فده هيكون فرق جدا في التحديثات، وهيكون فرق رهيب جدا انك تنقل من فئه لفئه ثانيه خالص. لكن انت لو جاي من اس 24 مثلا وراح للاس 25 مش هتلاحظ الفرق اللي انت مستنيه، لان فرق. وهنتكلم في جزئيه العيوب شويه قدام. في جزئيه العيوب ان في عيب في الاس 25 الترا جاء متصلح في الاس 24 الترا. هقول لي ازاي؟ هقول لك شركه سامسونج بتحب يعمل حاجات يخلوهم ينقصوا في حاجات ثانيه قصاد شركه ابل، رغم ان ابل مش عاملاها بس شركه سامسونج كانت متميزه بيه. ونيجي للجزئيه اللي بعد كده، وهي دعم مميزات الذكاء الاصطناعي. وزي ما قلت لكم لما نيجي مميزات الذكاء الاصطناعي، شركه سامسونج اخرجت شركه ابل بطريقه رهيبه، لدرجه ان بيجي ذكاء اصطناعي في سامسونج وغباء اصطناعي في ابل.
انت هتشوف حاجات هعرضها لك هنا او هنا لو لقيتها بالنسبه لسامسونج وابل. انت ممكن تصرف نظر لو بتحب مزايا الذكاء الاصطناعي، تصرف نظر عن ال 16 برو ماكس. ونيجي للجزئيه اللي بعد كده، هي دعم الواي فاي. التليفونين بيجي بواي فاي 7 عادي، وهيبقى واي فاي سريع جدا للاماكن اللي بتدعم. طبعا في اماكن مش بتدعم فمش هتستفيد بالتقنيه دي يعني. وعندك الاثنين فيهم، الاثنين التليفونين فيهم 5 اكس اوبتيكال زوم عادي، مفيش اي مشكله، من خلال الكاميرا البورتريه اللي احنا قلنا عليها في اول الفيديو. وعندك جزئيه الشاحن احنا خلصناها زي ما قلنا، وجزئيه الفيديوهات خلصناها. ونيجي للجزئيه الاهم في الفيديو اللي كل مستنيها، وهي الاسعار. الاسعار بتيجي التليفونين بيجوا ب 1300 دولار او 1299 دولار تقريبا. ده اللي بنتكلم فيه اللي هو الاس 25 الترا، والايه الايفون 16 برو ماكس بيجي بنفس السعر تقريبا، او 1900 او 1199 دولار او 1299 دولار تقريبا. ففي الحدود دي بعض الشركات في عندها بعض التنازلات، رغم انهم هواتف فلاج شيب المفروض ما يكونش فيهم تنازلات خالص، غير يعني تنازلات بسيطه. ونيجي للجزئيه اللي قلت لكم عليها من كام دقيقه، اللي هي العيب اللي قاعد في الاس 25 الترا مش قاعد في الاس 24 الترا، وهي التحكم عن بعد بالقلم. انت كنت في الاس 25 الترا تمسك القلم تتحكم فيه، تفتح الكاميرا وتشغل الكاميرا الاماميه والكاميرا الخلفيه من عن بعد بلوتوز. ولكن الميزه دي اتلغت في الاس 25 الترا، فنحن نتمنى ممكن يرجعوها في تحديث شركه سامسونج. نحن نتمنى من سامسونج ان ترجعها في تحديث يعني، لانه كده ما ينفعش. ميزه قاعده في الاس 24 مش قاعده في الاس 25، فممكن يقلل من مبيعات الاس 25، ولا ده مش شايفه سبب كافي يعني من وجهه نظري يعني. مش شايفه سبب كافي انه يقلل من مبيعات الاس 25 الترا، ولكن ده كله كان بيتميز بيه يعني، فمش عارف ليه لغوه الصراحه يعني. وشركة ابل متفاخرة بالاكشن بالكاميرا كنترول اللي خطته على الجنب ده في التليفون الجديد بتاعها 16 كلها، ولكن هو زرار ملوش اي لازمة. انا عايز واحد هيديني عقله كده دقيقتين انه يمسك التليفون، هياخد وقت على يوصل بصباعه للحتة دي. كمان يا سلام لو بيصور بطول، لو بيصور بطول مستحيل يوصل للحتة دي، صعوبة. انت قدام اسهل لك انك تلمس الشاشة، اسهل من انك تعمل كده. لكن في ناس طالعه بيه السماء بتقول لك ابل عملت ما تعملش. دي سامسونج عاملاها من سنه 2004 في تليفوناتها القديمه، شركه نوكيا عاملاها من سنه 2005 في تليفوناتها القديمه. ولكن هي ابل تستخدم الحاجه صح بتعرف تروج لها صح، فانتوا عشان كده طالعين بيها السما. ولكن في نهايه الفيديو اللي حابب يشتري ايه في التليفونين، والله انت لو بتقدم محتوى على طول من غير تعديلات ومش عايز تعدل تطلع لايفات على مواقع التواصل الاجتماعي، فهتختار ال 16 برو ماكس. لكن لو انت واحد متمكن وتعرف تعدل فيديوهات، فانت طبعا هتروح للاس 25 الترا وتفك من ال 16 برو ماكس ده خالص. لان الاس 25 الترا عندك مميزات لو قعدنا نعد من فيها من هنا لبكره مش هنخلص قصاد ال 16 برو ماكس. وده يعتبر فيديو صغير بيوضح لك الالترا ضد ال 16 برو ماكس، فرق رهيب. الترا ضد 16 برو ماكس فرق رهيب، ولكن مش الفرق اللي انت تتوقعه يعني. اللي هيلاحظ بالفرق ده اللي يمسك التليفونين جنب بعض. لكن انت لو جبت الاس 25 الترا بس او جبت ال 16 برو ماكس بس، فانت هتنبهر باي جهاز تجيبه بيهم يعني. جهاز اعلى وصف للشركات الرائده في العالم، انت بتتكلم في حاجات خلاص منتهي الكلام فيها. وده كله اللي كنا عايزين نقوله في فيديو النهارده. واهم حاجه ما تنسوش الصلاه على سيدنا النبي في رمضان، فزكى فان الذكر تنفع المؤمنين. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته يا احلى اخوات في الدنيا.